تعتبر البيضة شبه كروية متطاولة الشكل، ذو طرف أكبر من الطرف الآخر. ولقد تعود الإنسان على تناول البيض وبكثرة ومن جميع أصناف الحيوانات المختلفة، فهو يعد من المصادر الهامة للطعام. فمما تتكون البيضة؟ تتكون البيضة من 4 أجزاء رئيسية، وهي: 1. القشرة الخارجية، وهي تتكون في الأساس من الكالسيوم، وعندما نشاهدها بواسطة المجهر نستطيع مشاهدة مسامات كثيرة مغطاة بمادة رقيقة لتمنع دخول الهواء والجراثيم لداخلها، ولكنها لا تمنع تبخر الماء من داخل البيضة وخروجه للخارج، فكثرة لمس البيضة أو غسلها يضعف ويفسد هذا التركيب ويعرض البيضة للتلوث والفساد. 2. البياض، وهو الذي يعمل على تغذية الجنين الذي يبدأ نموه في منطقة الصفار، ويكون البياض غذاء مخزن للجنين، يعطيه الغذاء والطاقة للنمو قبل التفقيس، وهو مادة دهنية غليظة تحتوي على لياتين، ليستين، إيتوالين، كوليسترينول، حديد، فوسفور. 3. الصفار، وهو يحتوي على مواد حيوية مثل الحديد والفوسفور، وكذلك بعض الفيتامينات مثل فيتامين ألف، وفيتامين باء، وفيتامين جيم، وفيتامين د، وفيتامين هاء. وتطفو على سطح الصفار حويصلة النطفة، وهي تتميز ببياضها، فمن هذه النقطة يبدأ تكون الجنين ونموه داخل البيضة. 4. غرفة الهواء، وهي تقع في الجزء الأكبر من البيضة، وتكون ضيقة لا تكاد ترأ في البيضة الطازجة، وكلما تبخر الماء من سوائل البيضة مع الوقت إلا وازداد حجم غرفة الهواء، لذلك يمكن معرفة البيضة الطازجة بوضعها بالماء مع إذابة القليل من ملح الطعام بالماء، فإذا لم تطفو البيضة على السطح فهذا يدل علي أن غرفة الهواء ضيقة وصغيرة، أي أن البيضة طازجة، فهذه للتجربة أثبتت أن البيضة طازجة إذا كان عمرها أقل من 10 أيام، وإن طفت البيضة فإن عمرها ما بين 10 أيام و20 يوما. وهناك أجزاء أخرى تتكون منها البيضة مثل الغشاء الخارجي، الغشاء الداخلي، الكلازة، وهي عبارة عن خيوط تقوم بتثبيت الصفار في منتصف البيضة، الزلال الخارجي، الزلال الداخلي، الزلال الأوسط، الغشاء المحي، نواة بأندر، النواة، المح الأصفر، المح الأبيض، لجليدة. سبحان الله، صلى على محمد.